مشاهدينا عملنا تقرير حلو قوي، نزلنا سألنا ازاي الناس ازاي بيستعدوا للرجوع للمدارس وايه اللي بيعملوه وازاي بيستوعبوا فكرة التحول المفاجئ من البحر للمدرسة. خلينا نشوف. يا ماشي. عايز حضرتك تقولي لي بتحضري نفسك ازاي للمدرسه وازاي بتخلي طفلك يستوعب فكره ان هو من البحر للمدرسه؟ لا ما بجهزش الحاجة، هي كلها بتيجي كده، بتيجي وقتها يعني، عشان لما بجهز بتعب، أعصابي بتتعب، أنت عارف بقى المصاريف وعارف بقى الحاجات وكده، فبخليها وقتها، هي تيجي وقتها ربنا بيحلها وبتتحل كل حاجة. هي المفروض ان انا اأهله للنوم بدري، للصحيان بدري، بحيث ان اقدر افصل له بين الاجازه وبين ان في دراسه هتبتدي. بنحاول ان احنا قبل المدارس بشهر بندخل كورس انجليش، كورس فرنساوي، يبتدوا واحده واحده يبتدوا يستعدوا ان خلاص احنا الشهر الجاي في مدرسه. انه لازم ينام بكير، لازم يوضب حاله، لازم يحضر دروسه. بدخلهم الفكره واحده واحده. ابتدينا نحضر اللبس، الكتب، يعني بوصل لهم المعلومه على قد ما بقدر عشان ما تبقاش الدنيا صعبه يعني عليهم. بنبتدي بقى نخلي الاطفال خلاص بقى وقت اللعب وقت معين ووقت المذاكره وقت معين، فبالتالي بننظم لهم وقت كده، لان اصلا الطاقه السلبيه خلاص بتاعتهم راحت بسبب الامتحانات بتاع السنه اللي فاتت، الترم اللي فات، وبالتالي بنبتدي بقى نستعد بالطريق كده يعني. طبعا لا، في استعدادات كتير يعني. طبعا بيبدا طبعا النوم يتغير، بننام بدري، بنصحى بدري، اللانش بوكس بيتعمل الصبح. الدروس طبعا بتبتدي بدري جدا عن المدارس، وبعد كده بنبدا بقى ننزل نشتري بقى هدوم المدرسه ونروح نجيب اليونيفورم، وبعد كده ننزل نجيب الشنط ونبدا نستعد بقى واحده واحده يعني، ونجيب الكتب وكده بس. لكن هم يعني ما بيحسوش الا اول ما بيبدا الدراسه، لكن ان هم بيحسوا قبل كده ويبداوا بقى يستعدوا ويناموا بدري والكلام ده لا، ما فيش خالص. ما بينتظموش فعلا انها بتبدا الدراسه. كلنا كده.